المشاكل القلبية كثيرة ومتعددة، منها مثلا انسداد شرايين واضطرابات وراثية، أو حتى مثلا مشاكل العلاقة بالعمر. من أهم طرق التعامل مع السكتة القلبية هو CPR أو الانعاش الرئوي القلبي، اللي هو بكل بساطة قادر ينقذ حياة واثنين وثلاثة. جهاز الصدمات اللي هو بكل بساطة اسمه الديفيبريليتر، اللي هو كمان قادر ينقذ القلب من خلال مجموعة من الأمواج الكهربائية اللي قادرة ترجع نبض القلب. السكتة القلبية كل ثانية بتفرق، لأنه أي ثانية زيادة فهي عم تموت خلايا دماغية زيادة، وهذا الأمر عم يؤدي يمكن لسكتة دماغية أو مشاكل تانية لها علاقة بالإعاقات إذا تم إنقاذ المريض.